السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين اموركم على خير؟ نتمنى من الله يلقاكم هاد la vidéo بأتم الصحة والعافية. اليوم ان شاء الله غادي ندير معكم روتين ديال الدار، شنو كنديروا كل نهار وشنو راكم عارفين البنات، نفس الروتين كيتعاود عندنا كل نهار، كل نهار ونهارو، كل نهار وشنو كنديروا. شوفوا البنات كنوريكم السما كيفاش دايرة، ما شاء الله، يا سلام على هاد السما وهاد الزرقيه وهاد الشيء. المهم هنايا اول حاجة غنبداها هي غادي نسقي هاد الغريسات ديالي، كنسقيهمش كل نهار، كنسقيهم مرة في 4 ايام هكا، باش هكا كنتجنبهم باش ما يخسروش ليا من التحت ديالهم الجدر، يعني ما يخزش ليا، وكندير لهم غير قطرة ديال الماء. وانا ما لحسن الحظ ما كيصدقوش ليا النباتات سبحان الله. هنايا البنات كنوريكم البيت كيفاش دايرة مرونة، كتعرفوا راه كتصبح لكم البيت دائما مرون. ما غاديش نوريكم انا غير الحاجة الزوينة ونوريكم غير داكشي المتيول، ولكن راه ضروري هادشي كي يصبح عندنا كل صباح. صافي هنا ان شاء الله غادي نسوس البيت، خلاص راني déjà سايساها، ما صورتش معكم البنات، قلت ما كاينلاش، يعني راه كنعرفوا كاملين سوسو البيت، لاش غنهزها معكم وهذا. صافي انا كنقاد غير المخيدات وكنتول داكشي كل حاجة بلاصتها، حيت انا ما عنديش بيوته ديال النعاس هكا ديال الدراري، كنعسهم غير في البيت الكلاس. الله يستر لينا يا ربي وسهل في الامر لاي واحد، حتى حنا نديرو يعني حتى انا ندير ليهم بيت النعاس ديالهم ونصاوب لهم حتى انا، حيت مع حتى انا باقا ما يعني باقا ما قاديتش بزاف ديال الحوايج في الدار، الا سهل الله بزاف ديال الحويجات غادي نصاوبهم ونبدلهم. ايوا صافي البنات، انا كيف ما كتشوفوا كتصبح لكم بيت الكلاس اصلا مرونة وباغا نصبغ الدار. المهم عرفتوا راه ما نعاودش لكم، كتعرفوا الدار مع الوليدات الصغار وهذا راه ما شاء الله. وصافي يعني عندي بزاف ما يتقضى وعندي اشياء اللي خاصني نصوبها ومازال معكسه، وراكم عارفين البيع ضروري من هادشي، يعني راه هادشي جاري به العمل، راه مش شحال من حاجة كنبغيو نديروها ولكن الوقت ما كتساعدش. الله يسر الامور لينا وليكم والمسلمين اجمعين، واللي في بالو وفي نيته شي حاجة الله يسرها ليه يا ربي. صافي هنا كيف ما كتعرفوا ضروري من هكا، يعني كل نهار تمسحي الطبلة، تمسحي التلفازه، تقادي اللي خصها تقاد، تبدلي les nappes ديال الطبلة، تمسحي داكشي ديال الديكورات اللي عندك، يعني هادشي جاري به العمل كيف ما كنقول لكم، يعني راه ضروري ومؤكد. المهم ما بغيتش نطول عليكم الفيديو، غنخليكم مع الفيديو من الاول حتى الاخر. غادي ان شاء الله نسالي الروينه ديالي وغادي نمشي ان شاء الله لدارنا نتغدى، وغنمشي عند صاحبتي حتى هي. هاد الفيديو ديال صاحبتي غير درتو لكم مع هذا، كنت مشيت عندها قبل ما نمرض البنات وشاركتو معكم حتى هو. كنوريكم هاد البارفان خطيرة، ما نقول لكمش البنات، خديتها من عند واحد السيدة كتجيب داكشي ديال فرنسا، الصراحة رائعة، كتبقى في الدار، كديرها في حويجاتك، في الدوش، في اي بلاصة. ان شاء الله تنجيب غنشري شي مشتريات بساطين هكا غنشاركهم معكم، ديكورات وشي حويجات. صافي هنايا البيت ساليت، انا كنوريكم التريه ديالي حتى هي كنت مسحتها، كنت مسحت هذه ديال هذا، مسحت التلفازه كنا كنلصقوا داك ال numérique في ديك البليصه، بقى ليا الطابع ديالو. يلا ان شاء الله غندير له شوية ديال المدافع ونشوف واش يتزول ليا هذيك السكوتش اللي كتكون double face، ديك اللصقه اللي كتكون double face. بالنسبة لهاد الشجرة كل مرة ثاني كنغسل نمسحها، ما كمره في 4 ايام ولا شنو، كندوز لها هكا غير شي torchon ولا دوك les lingettes هكا كنحيد لهم ديك الغبرة اللي كتكون. صافي هنا الزربيه راني شطبتها، الامور هي هذيك. هنا كنوريكم الحبقات ديالي، كنوريكم هاد الوريده وهذا. صافي هنايا البنات دخل واحد الغربي، ما نعاودش لكم الحال ديال الشتا، الجو كيبان مشتوي، والحمد لله ربي غاتنا بالشتا الحمد لله ونشكروها البنات، واخا قليله يعني ماشي شي حاجة كثيرة، ولكن الحمد لله نتمنوا من الله يغيثنا من عنده. غادي ندوز نبخر شوية الدار، كتعرفوا ضروري من شوية ديال البخور، شوية ديال هكا. اللي ما درتوش البنات البخور ديروا غير عود الند، عود الند كتبقى الدار فيه الريحة زوينة. صراحة انا من عشاق العود ومن عشاق عود الند ولا معطر ديال العود. دابا ان شاء الله نشارك معكم كاع هداكشي اللي كنعطر به الدار، عندي بزاف ديال الحويجات. اخر مرة كنت خديت اميره العرب، كنت واخده اميره العرب وخديت يا ربي ماهر. غنوريكم المعطر ديال ماهر، ونوريكم المعطر ديال الافرشه اللي كنديروها هكا في الصالون وبيت النعاس وهذا، ونوريكم diffuseur حتى هو ديال ماهر. والريحه خلاص راني وقيله بارطاجيتها معاكم. الصراحة يا البنات زعما اللي بغى يشري عطر ماهر، لا كاع les produits ديالهم كاملين زوينين وفي متناول الجميع، يعني الثمن ماشي غالي بالنسبة للبارفان اللي زايدة شوية الثمن، ولكن تستاهل. يعني راه كديروا رشه في واحد المناسبة ولا هذا، لا خرجتو كديروا رشه، يعني ما كديروهاش كل نهار، وهي ماشي ديال يعني ماشي ديال كل نهار، يعني هذيك ديال نهار تكون عندكم شي مناسبة هكا كتبقى ديك ريحه العود اللي كتكون راقية كما كنقول لكم. ايوا صافي، انا ان شاء الله غادي نشد الطريق، غادي نمشي لدارنا نتغدى الكسكس. كتعرفوا نهار الجمعة ضروري من الكسكسو. تبارك الله غات علينا الله بهاد الشتيوه هادي، حمدنا الله وشكرناه، ولكن باقي خاصنا الشتا يا البنات. نتمناو من الله يا ربي تغيثنا من عنده، وان شاء الله النجاح المنتخب الوطني حتى هو ان شاء الله يفرحنا. ايوا صافي، هادشي اللي كاين البنات. المهم هذا هو الكسعه ديال الكسكسو اللي دارت لينا ماما. ما نقول لكمش يا البنات كيفاش كيجي هاد الكسكسو، زعما واش كلكم غتكونوا الامهات ديالكم يديهم بنان، كيصاوبوا اي حاجة كتكون بنينه. والله يا البنات واحد الكسكسو ما تاكلوا صباعكم موراه. صافي غادي نتغداو وغادي نمشي كما قلت لكم لداري، وغنبارطاجي معكم ال goûter اللي صاوبات الصديقة ديالي. مشيت عندها الجديدة ورحبت بيا حتى هي، كنشكرها ونقولها شكرا ليك. كنخليكم مع الفيديو من الاول حتى الاخر، نتمنى يعجبكم البنات. خليو لي les commentaires، فيديو مهم فيه غير خرجات وفيه داكشي. خرجنا من الطبخ ومن الكوزينة، كل نهار الكوزينة راه بزاف. ايوا صافي، هذا ما كان البنات، فيديو جديد نتمنى يرقكم ويعجبكم. تخليو لي les commentaires، بارطاجيو الفيديو ديالي مع الاهل والاحباب باش هكا دائما نبقى نحط لكم من جديد. وشكرا لكم على المتابعة والمشاهدة، واستودعكم الله ومع فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.